السلام عليكم متابعينا الكرام على قناة بيع وشراء تيفي. كما طلبوها لي بزاف د الناس، واحد الفيلا تكون طل على البحر مباشرة، يعني احدى البحر، يعني ها البحر غتخرج من الباب انت على البحر. فقبل ما ندخلوا في التفاصيل الاحباب ديالنا، ما تنساوش تهبطوا لتحت وتشاركوا في القناة وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. بالنسبة للفيلا اللي معنا اليوم، واحد الفيلا اللي زوينه بزاف، المساحة ديالها كبيرة 345 متر، مفينية، فيها الضوء، فيها الماء، فيها كل شيء، وكتطل على البحر مباشرة. يعني غير تخرج من الباب راك عند البحر، وراه كلشي كيبان لكم هنايا في الصور. وسمحوا لي كاين غير الصور، ولكن تاخذوا منها فكره. كلشي كيبان فيها في الصور، لا من الداخل ولا على برا ولا داكشي اللي فيها اللي كيتواجد. المهم ها نتوما البحر كلشي كيبان لكم. المساحه 345 متر، وراه محفظه بكلشي ديالها. الثمن ديالها راه كيطلبوا فيها 90 مليون، و90 مليون راه قابل للتفاوض. بالنسبه للمكان ديالها في الاخير غنخليو لكم جوجل مابس باش تاخذوا الفكره على البلاصه فين كتواجد، وغنخليو لكم عوض الرقم اللي مكلف بهاد الفيلا هذه غيكون في اخر فيديو. راه الثمن مناسب، يعني حدا البحر 90 مليون، وراه المساحه كبيره 345 متر، فيها الجرده، فيها بزاف ديال الحوايج. المهم مخدومه، فيلا مخدومه على حقها وطريقها. فبالنسبه للمكان ديالها راه طلبوه لي بزاف د الناس، راه جات في سيدي رحال، الشاطئ ديال سيدي رحال. المهم البحر اللي كاين في سيدي رحال راه حداها. ها جوجل مابس دابا غيتخدم باش تشوفوا الفكره على ديك البلاصه، يعني داك النواحي فين كتواجد. المهم حاليا هادو هما المعلومات الاساسيين اللي عندنا. فاللي بغى شي معلومات او شي استفسار يتواصل مع الرقم اللي غيكون في اخر فيديو. اللي بغى شي معلومات يعني اخر فيديو راه غيكون الرقم. ودابا حاليا هادو هما المعلومات الاساسيين. ما تنساوش تعاملوا قانونيا في هذا الشيء ديال العقار، واللي بغى شي حاجه يحطها لي غير في كومونتير. انا راه كل نهار كنقرا كومونتيرات ديالكم، واخا ما كنردش على كل شيء حيت كتجي لي بزاف ديال الكومونتير، واحد الكميه بزاف ديال الكومونتيرات. وشكرا بزاف للسلبيين ولا الايجابيين، والسلام عليكم.